عليكم متابعيني، اهلا وسهلا بكم بقناتي. راح اسوي وياكم اليوم شاي من المعامل المتميزة في محافظة واسط لإنتاج أجود أنواع الشاي، اللي هو شاي المشايخ، نكهة غنية وجودة وطعم مميز. الخلطة متكونة من شاي السيلاني والورد المحمدي والهيل، بإدارة الحاج سلام الطائي. مثل ما تشوفون الأوزان موجودة هنا، عندنا 800 غرام، وعندنا أيضا 400 غرام، وعندنا 200 غرام، لكن أكثر شي مرغوب هو 800 غرام كونه مناسب للمشتري. 800 غرام راح يكون سعره 7.5، و400 غرام راح يكون سعره 4000. هنا مثل ما تشوفون هاي التغليف مالته والتعبئة بصورة جدا مميزة ومحكمة. هنا لاحظوا هذا 800 غرام، مثل ما قلت لكم هذا شاي المشايخ روعة. لاحظوا الهيل والورد المحمدي موجود بيه. هنا عندي أيضا 400 غرام، التغليف مالته محكم وبصورة جدا حلوة وأنيقة. أنا جربته والطعم كان جدا طيب من نكهة ورائحة. لاحظوا الهيل والورد المحمدي بارزة. هنا راح تشوفون وياي طريقة التخدير، طريقة الشاي راح تكون قدامكم وجربوها وإن شاء الله يعجبكم. لاحظوا هنا المي بدأ يغلي عندي، ومجرد ما يغلي المي راح أضيف الشاي. هنا راح أضيف 3 ملاعق كبار، وراح أتركه على نار تقريبا 5 دقايق، وراح تلاحظون لونه يتغير. لاحظوا اللون صار هالشكل هذا. راح أتركه 5 دقايق أيضا يتهدر على نار هادئة، وراح تشوفون النتيجة. أطيب شاي راح تشربوه. لاحظوا راح يكون اللون جدا حلو، وأكيد الطعم روعة. راح أقدمه بهالشكل هذا. أكيد إحنا العراقيين نحب الشاي، وخاصة ويا المعجنات ويا الكليتشة العراقية، أكيد راح تشربوه بألف عافية. أكيد هنا راح أتذوقه وياكم. هذا مثل ما تشوفون 400 غرام و800 غرام، والأوزان كلها متوفرة، والطلب أكيد جملة ومفرد، ومتوفر جميع محافظات العراق. هنا راح أتذوقه وياكم، وأني أكيد مجربته، ما أقولكم الطعم جدا طيب، وأكيد أنتو راح تجربوه ويعجبكم، متأكدة، لأن تعرفوني أني ما أجيب لكم أي منتج إذا ما أني ضامنته. انتظرونا فيديو جديد، مع ألف سلامة.